مساء الخير. بصوا انا بعمل الفاصوليا، فلقيت يعني ايه اصفر زي كده، فقلت اشيل الفاصوليا اللي جواه، يعني ان ده ما ينفعش يتقطع ويتاكل الاصفر ده. فلقيت الفاصوليا بالشكل ده. يعني يا ريت تقولوا لي ايه ده، لونها غريب جدا، لونها رصاصي. ماشي. من جوه بقى قسمتها لقيتها بيضة عادي خلاص. وطبعا في بقى ايه، لقيته اخضر برضو. في آم، في فاصوليا تانية مصفرة برضو، بصوا اهو. شايفين لونها رصاصي. يا ريت حد يعرف يقول لي ايه ده بالظبط، عشان انا مش فاهمه بصراحه. هفتح لكم واحده تانية. بصوا عامله ازاي من جوه. مهم. لونها غريب جدا. انا كده كده يعني هرمي ده، لانه بصراحه يعني مخيف جدا، يعني حاجه غريبه. ماشي. ده من جوه عادي. هل دي بقى هرمونات ولا ايه؟ انا مش عارفه، يا ريت تقولوا لي لو حد يعرف. اهو بصوا مثلا واحده تانية اهي برضو صفرة اهي، بصوا لونها رصاصي. انا قفلت الفلاش عشان تشوفوا لونها عامل ازاي. بصوا شايفين. مش فاهمه ايه ده بصراحه. اهي. بصوا. يا ريت تقولوا لي ايه ده لو حد عارف حاجه. انا برضو لو شلت القشره الرصاصي دي هلاقيه ابيض عادي. من جوه بيضه اهي، بس ليه القشره الرصاصي دي مش عارفه. يعني ربنا يحفظنا بجد. انا يعني مش عارفه، اول مره اشوف حاجه بالشكل ده، لونها رصاصي. وكمان بصوا اهي رصاصي. ايه ده بقى؟ مش فاهمه بصراحه. طبعا ده بيترمي. مهم. لكن مثلا حاجه زي كده عادي بتبقى من جوه نضيفه. بصوا مفيهاش حاجه خالص. طبعا انا لقيت برضو اخضر برضو في الفاصوليا برضو، ده عادي. ده عادي اللي احنا بنشوفه، تبقى مخضره مفيش مشكله خالص. لكن اللون الرصاصي ده بصراحه بالنسبه لي غريب يعني. بصوا من جوه كويسه، لكن كام حاجه كده اللي هم مصفرين دول انا قلت اقطعهم علشان خاطر اشيل منهم الحبوب دي، فاهمين؟ مش عارفه بصراحه، انا اول مره اشوف حاجه زي كده. يا ريت اللي يعرف يقولي. انا شفت هنا يعني، بصوا ده برضو اصفر اهو. هنشوف مع بعض اهو. بصوا رصاصي برضو. معرفش بقى ايه الاصفر ده، استوى زياده ولا ايه؟ مش عارفه. مش عارفه اهو. رصاصي. سبحان الله.